اهلا بيكم بفيديو جديد. النهارده حابه اتكلم معاكم عن احساس اعتقد كلنا مرينا بيه، كلنا حسينا نفس الاحساس ده قبل كده، وليه الاحساس ده بيجي ونعمل مع ايه لما يجي تاني. فيلا بينا نبدا الفيديو. ليه بنحس ان احنا عايزين ننام، خصوصا بعد الاكل؟ بعد ما نخلص اكل في ناس كتير بتحس ان هي تقيله او عايزه تنام. الاحساس ده شائع جدا، وده مش معناه كسل ولا قله نشاط. اسال سؤال: ليه الاحساس ده بيجي؟ اول سبب ان الجسم بعد الاكل يبدا يركز على الهضم، فجزء من الدم بيبقى رايح اكتر للمعده، وده ممكن يقلل التركيز شويه. تاني سبب نوعيه الاكل اللي احنا بناكله. الوجبات اللي فيها نشويات كتير، دهون عاليه، بيخلي الاحساس ده اوضح اكتر. كمان بعد الاكل فيه هرمونات بتهدي الجسم وتدي احساس بالراحه، ده طبيعي جدا. طب ليه ساعات النوم بيبقى قوي؟ لو الوجبه تقيله والسكريات فيها عاليه، السكر في الدم بيعلى وبينزل بسرعه، فبيخلي الجسم يحس بالتعب. خصوصا كمان لو الشخص ده مش واخد كفايته من النوم، فالاحساس ده بيكون مضاعف اكتر. طب نعمل ايه؟ اول حاجه ان احنا ننظم الوجبه بتاعتنا، مش هنقلل الاكل بس هننوع، نضيف بروتين، خضار. تاني حاجه تكون في حركه بعد الاكل، حتى لو حركه خفيفه جدا بسيطه جدا حقيقة هتفرق معاكي. تالت حاجه شرب الميه، الجفاف بيزود الاحساس بالتعب. واخيرا نظبط مواعيد النوم بتاعتنا على قد ما نقدر. ملحوظه مهمه بقى: لو الاحساس ده بيجي دايما على طول الوقت وبتحس معاه بتعب، يبقى لازم تروح للدكتور عشان نطمن ان مفيش اي سبب صحي. الخلاصه: النوم بعد الاكل حاجه طبيعيه جدا، بس محتاج ان احنا نفهم جسمنا شويه ونتعامل معاه بهدوء. ولو الموضوع ده بيحصل معاكي فانت مش لوحدك. وبس كده يكون انتهى الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه والحركات دي كلها. اشوفكم الفيديو الجاي. بس باي.